أحد أفراد الأسرة واقع تعاني منه عائلتان في جماعة القرقرة بمنطقة البروج. غياب مركز خاص للتكفل بذوي الاحتياجات الخاصة بالمنطقة يزيد من معاناة هاتين الأسرتين. ريبورتاج ليلى أسلي ومصطفى وتا. هنا بالقرقرة منطقة البروج تقطم أسرة السيدة السعدية أم ل6 أبناء 4 بنات منهم هم من ذوي الاحتياجات الخاصة ذهنيا وحركيا. منذ أكثر من 30 سنة ووسط صعوبة في التعامل تحملت السعدية بكل صبر مشاق الاعتناء بهن وبكل احتياجاتهن اليومية رغم قلة ذات اليد التي حالت وخضوعهن للعلاج. زادت عليهم لحد ما كيكبروا مرضى. انا اللي نعقبهم، انا اللي نوكلهم، انا نخرجهم، انا اللي ندخلهم، ولا ما خصهاش لهم حنا كنبقى في ديال الحال وما نبقاش كيجيني النعاس في الليل. بديت معلقه بهم بزاف وحنا معاهم فوق القياس وداك ما كيتشديت عليهم وكنصط لهم الدواء وكنصط لهم باش يعيشوا تموت. أسرة أخرى بنفس المنطقة وبعد وفاة الأب المعين وجد هؤلاء الأطفال الصغار صعوبات في مواجهة الحياة، فالأم من حنانهم عاجزة حسب أفراد العائلة على إعالتهم أو حتى تربيتهم. هذه الولاد كانوا قايلين مع أبوهم حاضن عليهم، وملي توفى مشى عبد الله الدراري اللي توفى من قابلهم أو ضيعين وهم مريض عندهم مرض نفساني. هذا كيحضر الناس واش من يخبز يعطيها تاكل، الناس رابطش تبرك خدام حنا جدودهم ضيف منهم وهنا ما نقدروش عليهم. الراجل عيان وانا تشوفي الحالة وغادي يجوز دراري تاني مخليهم يحد المرأة يقولون مساكن راهم عايشين في الخلق ما عايشينش عندنا راه جابهم عدرو. تخفيف عبء ومعاناة هذه الفئات من المجتمع هي من بين الأهداف التي أسست من أجلها جمعيات تنشط في المجال كجمعية العهد للأشخاص المعاقين بالقرقرة، إلا أنها ولحد اليوم لازال أعضاؤها ينتظرون افتتاح مقرها لتتمكن من القيام بدورها الذي جاءت من أجله. أعطتنا الجماعة 400 متر مربعات التعاون الوطني، نسق معنا تبادر معنا اتفاقية الشراكة ديال 12 مليون على حساب دوك التجهيزات. المبادرة الوطنية للتنمية البشرية عطات 60 مليون مشروع تعطل طاشرون بناء طاشرون فينا، وبقى خاصنا باش نفتحوا هذا المركز يستافدوا منه الناس سكان ومعاقون. الإقصاء الهشاشة العواز وانعدام المساعدات المادية والمعنوية لمثل هذه الأسر لمن شأنه تعميق معاناتهم مما يدعو إلى الإسراع حتى يستفيدوا من كل المبادرات الضامنة لكرامة العيش.